مكاني في دار رب اسمه المعين. انا جيت لكم رجعت تاني على نفسكم كنت كان ولسه اكتب مش هحل. حبيت دبال حبيت خواتي وقعتوا مع بارد مؤمن. حد قال انا شوف له شبحانة يلا بالشفا يلا بنا انا كلها بتاني بس وانا طاري اما قدامي دايرة معجنة. الكلاب صوتها يعلى موت لو زمت ضربة منا سنكت حيطة انا سنت مش شايف حال كله على قد ايدي حيلتها. كلامي عند المرشدين مقصودا اللي سلمون مفخدين ومتلتين يا ريتوا تعرفوا تواجهون. عايز بطل يشد حيل ويفضي بيني وبينه طول بسيطة لو عايز نجيله اشوف له بس مرة جورة. تيجي بحسنة تدفن هنا صعب تحلى ويوم في عبنا. السلاح صح يا ابني صباح وانت مش حمل ضربة مننا احنا فيها تدخل